الحمد لله رب العالمين على إحسانه، والشكر له على فضله وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه. أما بعد، فمعاشر الإخوة في الله، إن الإسلام هو الدين الذي ارتضاه الله تعالى للعالمين، وأخبر سبحانه أنه لا يقبل من أحد سواه، وهو منهاج الحياة الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، دين كامل لا نقصان فيه، وشامل شمولا يستوعب الزمان كله والحياة كلها وكيان الإنسان كله، وجامع لكل القيم والأخلاق والتشريعات. لذلك خصه الله عز وجل بخصائص ومميزات وصفات انفرد بها عن غيره من الديانات والمناهج والملل والمعتقدات. فمن أبرز خصائصه الذي يتميز به الفكر الإسلامي أنه رباني المصدر، لكون المفكر المسلم يعمل تفكيره في الوحي أي القرآن والسنة والكون، منهما ينطلق، وفي ضوئهما ومن خلالهما يستنتج ويستنبط. ومن خصائصه الشمولية والتكامل. إذا كان الفكر الإسلامي يتخذ الربانية موردا، فلا غرو إذن أن يكون متكاملا وشاملا لكل نواحي الحياة ومجالاتها الدينية والدنيوية، ولكل ميادين نشاط البشر والقضايا الكبرى والصغرى في المجتمع، ولا يستثني مجالا من مجالات الحياة أو جانبا من جوانبها، ويستوعب الإنسان كله بماضيه وحاضره ومستقبله، فأوضح في حياته الخير من الشر، والصحيح من الفاسد، والحق من الباطل، والصدق من الكذب، والطيب من الخبيث، والغث من السمين، في سورة شاملة وكاملة. ومن خصائصه الوسطية والتوازن. الوسطية تعني الخيرية، فلا إفراط ولا تفريط، والوسطية والاعتدال في كل شيء من أهم ما تميز به الإسلام عن غيره من الشرائع السابقة والقوانين الوضعية. وقد ذم الله البخل، لكنه ذم كذلك الإسراف، وجعل الإنفاق في سبيل الله هو المطلوب شرعا. قال الحق جل وعلا: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. فلا وقص ولا شطط ولا إفراط ولا تفريط ولا غلو ولا تقصير في الفكر الإسلامي، وكل نهج خالف خصيصة الوسطية برئ منه دين الله. ومنها الإيجابية والوضوح. الفكر الإسلامي إيجابي وناصع الوضوح، واضح في وسائله ومناهجه، واضح في أهدافه وغاياته، يستقي وضوحه من المصادر التي يستمد من نورها أي الكتاب والسنة. فكتاب الله تعالى واضح لا يعتريه الغموض، وكذلك سنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم جلية واضحة. ومنها موافقة الفطرة، انسجام هذا الفكر مع الفطرة التي فطر الله الناس عليها، لأن الذي خلق هو الذي أنزل، وأي خروج على مبادئ الإسلام يعني التناقض مع الفطرة، كما هو شأن الفكر الغربي. معاشر المسلمين، إن القرآن الكريم رسالة خالدة لا تبلى، والسيرة العطرة مثال سام لا ترقى إليه المهانة. فمن منبع نورهما نقتبس، وبهديهما نهتدي لنعالج مآسي الأمة بالقرآن والسنة، لا من أسافل التقليد والخنوع البليد. قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام،
وقال أيضا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحميد، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.